ما كان من احكام القتال دي ما الشيء اللي قالوا لك نحن هنعمله لك. الان احكام القتال دي مهمة جدا جدا الناس تعرفها. ليه؟ لانه في كثير من الناس اما مشوشين او مشوشين. في واحد مشوشينه وفي واحد هو مشوش ذاته. وده طبعا بيكون شنو؟ عامل لك فيها زي مولانا كده، الود زي مولانا وبيتكلم بالدين، يقول لك يا اخي دي فتنة. طيب الفتنة دي عملها منو؟ طيب دي فتنة هي عملها منو؟ احنا عارفينها فتنة. طيب هل عملها منو؟ والله يا اخي دي عملها كيزان. طيب خلاص احنا دايرين ننتهي من الكيزان دي والفتنة. في واحد بيقول لك الدعم السريع عملوه كيزان. طيب نحن بنقاتل الكيزان، الدعم السريع اللي عملوه كيزان. لا والله لا ما تقاتلهم. مش هو في قحاطه تافهين بيقول لك يا اخي الدعم السريع عملوه كيزان. كويس جبنا، مع انه الكيزان لمن طاروا كان الدعم وانا قابلت حميدتي قال لي الكيزان في اخر ايامهم كانوا يضربونا بالطيارات عديل من قدومه لاضاني دي. قال لي عديل جهزوا طيارات كانوا يضربونا في الخلا، قنعوا مننا خلاص. انت لميت فون وبسكتوا للبلد دي. انت ده يا قحاطي، انت ما شفت بعينك حميدتي ده كان واقف ورا، كان واقف قدام حمدوك، حمدوك عامل كده قاعد، وده رئيس اللجنة الاقتصادية ده يا اخي. ده لما يقدوا يقرا بيستهجى. طب دي رئاسة اللجنة الاقتصادية ليه؟ ما انت معناه انت نفخته. طيب ما مشكلة، الدعم السريع ده مش عملوه كيزان، نحن دايرين نحطم مشروع الكيزان نقاتلهم. لا والله خليهم، ما لانه انت عارف انه اسيادك دايرينه. طيب والله يا اخي الجيش ده جيش الكيزان. طيب الجيش جيش الكيزان والدعم السريع عمل كيزان، طيب نقاتلهم كلهم، يعني نموت كلنا ولا شنو؟ يا جماعة دي ما اوهام بيعيشك لا العلماني ده وبعض المرتزقة من عملاء السفارات، سواء كان السفارات العربية او الافريقية او الاوروبية.